السلام عليكم والله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. قبل ما تفرجوا في هذا الفيديو ديروا معنا ابوني. اول درس غادي نخدمه اليوم في لا كونطابيليتي هو نعرفوا بعدا شكون هو لو بلان كونطابل. شكون هو هاد العجب هذا بلان كونطابل؟ اولا لا ديفينيسيون، ندير واحد لا ديفينيسيون. Le plan comptable, c'est une liste qui regroupe tous les comptes utilisés dans la comptabilité où chaque compte est attribué à un numéro. النيميرو هو بحال قلتي لو كود. دابا عندنا لو بلان كونطابل سي اون ليست، هو واحد لا ليست كي روغروب توت لي كونت اوتيليزي دون لا كونطابيليتي. هو واحد لا ليست كي روغروب اللي كيجمع جميع لي كونت اللي غادي نحتاجو في لا كونطابيليتي، سواء لا كونطابيليتي دي سوسيتي، لا كونطابيليتي اناليتيك، لا كونطابيليتي جينيرال. دابا حتى الا حليتو هاد العجب هذا غادي تلقاو فيه غير لي كود، غير لي نيميرو مع لي كلاس، مع المهم فيه غير لي نيميرو. وكلشي كيعرف لو بلان كونطابل مهم بزاف انك تعرف تقراه. اولا فيه لي كلاس، اولا لا كلاس لا كلاس واحد. لا كلاس واحد اش في هاد لا كلاس واحد اللي سميتو اولا بعدا كونت دو فينونسمون بيرمانون. دابا حتى الا جيتو للبلان كونطابل غادي تلقاو لا كلاس واحد لو كونت دو فينونسمون بيرمانون. اش كاين في هاد لو كونت؟ في هاد لو كونت تيكون فيه لو كابيتال، لو كابيتال ديال واحد لونتربريز. اش عندها لو كابيتال ديالها؟ كيكون فيها لو روبور à nouveau سواء solde débiteur ou bien solde créditeur. كيكونوا فيها ليديت الديون ديال الشركة، كيكونوا فيها لي ريزولطا النيت ديال العام الفايت، واحد الريزولطا عندنا ديال العام الفايت. هادشي اللي كيكون لو كونت فينونسمون بيرمانون، داكشي بحال قلتي لو باتريمون ديال الشركة، داكشي اللي عند الشركة اش عندها هي. هذا هو لا كلاس واحد. غادي نمشيو دابا لجوج. لا كلاس جوج، لا كلاس جوج اللي سميتو لو كونت عفوا لو كونت اكتيف ايموبيليزي. هاد لو كونط هذا كيكون فيه داكشي اللي كاين عند الشركه، داكشي اللي كتمتلك الشركه، اش عندها لي ماشين لي عندها لا كلاس جوج لي موبيليزاسيون، اش عندها في لي زيموبيليزاسيون لو فون دو كوميرس. المهم بحال قلتي داكشي اللي عند الشركه اش كتمتلك. بحال دابا الا مشيتو لا كلاس جوج لو كونط داكتيف ايموبيليزي اشنو دارت؟ لي فري. دوك لي فري باش
لي فري دو كونستيتيسيون، لي فري ديال الانشاء ديال المقاولة كي درنا حتى نشناها دوك الوراق كاملين، لي فري دو بوبليسيتي ديال الاشهار. غادي تمشيو عاوتاني غادي تلقاو لو فون دو كوميرس، لي تيران، لا كونستركسيون، لي باتيمون. داكشي اللي عند الشركة هي اللي كيكون في لا كلاس جوج. غادي نمشيو دابا 3 لا كلاس 3. لا كلاس 3 اللي سميتها كونت اكتيف سيركيلون. هاد لا كلاس 3 كتكون فيها لو كليون، لي كليون اللي عندها، فيها لو ستوك. بحال قلتي دابا نمشيو عاوتاني لا كلاس 3. عندك كونت اكتيف سيركيلون فيها لي ستوك اللي عندها ديال لي مارشانديز، لي برودوي، لي ماتيغ بروميير، على حساب النوع ديال الشركة اش كدير. عندها لي كريونز لاكتيف سيركيلون، عندها لو كليون، وعندها لي كليون ديالها، لي كليون ايفو سوفوار، لي كليون فاكتور ا ايطابلي اون كريون سو طرافو نون اونكور فاكتورابل. وعندها اش كيكون فيها اخر لي تيفيا، عندها لا تيفيا لا تاكس دو فالور اجوتي. المهم حتى نوصلو هذا الدرس وغادي نزيدو نعمقو فيه. لا تيفيا فيه ايطا تيفيا ريكوبيرابل، ايطا كريدي دو لا تيفيا، اوتر كونت كريديتور. المهم غنمشيو دابا لا كلاس 4 كلاس 4. لا كلاس 4 اللي هي لو كونت باسيف سيركيلون، العكس ديال 3. 3 عندنا فيها لي كليون، دونك 4 غادي يكون فيها لي فورنيسور. لي فورنيسور اللي كيكون مع لي تيفيا فاكتوري. دابا غادي نمشيو لا كلاس 5. لا كلاس 5 اللي فيها اللي سميتو بعدا لو كونت دو تريزوروري. كونت تريزوروري، لو كونت دو تريزوروري فيه لا بنك، فيه لا كيس. البنك بحال قلتي شكون هو هاد لا كلاس 5؟ هو داكشي اللي الفلوس اللي كاينين عند الشركه، اما كتسالهم اما كيتسالوا لها. دونك داكشي اللي عندها في لا بنك، عندها في لا كيس ديالها. هادشي هو اللي كاين في لا كلاس 5. وبالنسبه لهاد لي كلاس راه ضروري تعرف هادشي وتحفظهم. وبالنسبه هاد لي كلاس هادو 1 2 3 4 و5 راه كيكونوا في لو بيلون. هاد لو بيلون هاد لو بيلون بعدا شكون هو لو بيلون؟ هو واحد الطابلو كيتكون من دو بارتي، فيه لاكتيف وفيه الباسيف. المهم ملي نوصلو عاوتاني هذا الدرس مازال غادي نعمقو فيه مزيان. المهم لاكتيف كيكون فيه لا كلاس 2، لا كلاس 3، لا كلاس 5، وفيه هنا عاوتاني لا كلاس 1، لا كلاس 4، لا كلاس 5. هو هاد لي كلاس هادو 5 كيكونوا في لو بيلون. دابا درنا لي 5 د لي كلاس في لو بلان كونطابل. دابا غادي نمشيو عاوتاني لي كلاس 6 و 7. عندنا كلاس 6. لا كلاس 6 هو لي شارج ديال الشركه. لا كلاس 7
فيه لي برودوي. بالنسبة لي شارج، عندنا في لي شارج عندنا لي زاشا، داكشي اللي شرينا، عندنا لوكاسيون الا خلصنا واحد لوكاسيون، عندنا لوكاسيون دو كونستركسيون داكشي اللي خلصنا، عندنا لو ترونسبور بيرسونيل، عندنا ترونسبور سور فونت، وعندنا بالنسبة لي برودوي هو لي فونت دو مارشانديز، بعنا واحد المارشانديز، لي فونت ديال واحد لو برودوي بعناه واحد لو برودوي، دونك داكشي كامل كيتسمى في لي برودوي، كيكون في لي برودوي. وبالنسبة لهاد لي كلاس لو 6 و 7 هما كنخدمو بيهم في السي بي سي، كونط دو برودوي اي شارج. اللي نوصلوا هذا الدرس راه مازال غادي نطرقوا لهذا الدرس ومازال غادي نشرحوه مزيان، اللي كيتسمى لو كونط دو برودوي اي شارج اللي هو السي بي سي. وعندنا واحد لا كلاس اخر، الكلاس 8 اللي هو لو كونط دو ريزولتا. بالنسبة لهاد لو كونط دو ريزولتا وعندنا واحد لا كلاس 9 اللي هو كونط اناليتيك. هذا كنخدموه في لا كونطابيليتي اناليتيك، مازال غادي نوصلوها بالنسبه للناس ديال الايكونومي ديال الاس ا غادي يقراو لا كونطابيليتي جينيرال، دابا كونط اناليتيك حتى ليس 3. دونك بالنسبه لصحاب الاس ا غادي يقراو 7 د لي زي كلاس، عندهم هما في البروغرام ديالهم 7. غادي يقراو لا كلاس 1 2 3 4 5 6 7. بالنسبة ل 5 بروميير كلاس راه غادي نحتاجوهم في لو بيلون، وبالنسبة لي كلاس دو 7 اي 7 راه غادي نديروهم في لو سي بي سي. دابا اجي تعرفوا كيفاش غادي نخدموا بهذا البلان كونطابل. لا ناخذ كمثال لو كونط دو باتيمون. لو كونط دو باتيمون، لو باتيمون كونط ديالو راه فيه 23 21. 23 21 الذي يحتوي على 4 أرقام، وهي على الشكل التالي 23 و 21. دابا غادي ناخدو كونط باتيمون، لو كونط ديالو اللي هو 23 21. دابا الا بغيتي تعرف بالضبط اين يتمركز هذا الحساب في الوثائق بحال قلتي عطاوك واحد الباتيمون حيت في واحد ليكزيرسيس ما غادي يعطيوكش 23 21، انت اللي خصك تعرفها. وبالنسبه لهاد الباتيمون الا بغينا نعرفوها واش غادي نديروها في لو بيلون ولا لو سي بي سي، غادي نمشيو للبلان كونطابل ونشوفوا هاد لي باتيمون هنا لا كلاس فين كاينين، وباش اننا غادي نعرفوهم غادي ناخدو 23 21. غادي نلقاو بلي جوج هي الاولى، دونك هاد جوج راه هاد لي باتيمون راه كاينين في لا كلاس 2. وهاد لا كلاس 2 راه كيتنتمي لاكتيف ايموبيليزي. لا كلاس 2 راه هو اكتيف ايموبيليزي. ثم بعد ذلك سنبحث عن جده غوبغيك. غادي نمشيو لغوبغيك. شكون هو هذا الغوبغيك هذا الذي يحمل رقمين؟ فنلاحظ أن هذا الحساب ينتمي إلى الجد الذي يحمل رقمين 2 3.
دابا إلا مشينا للبلان كونطابل غادي نقلبو على 23 في بلان كونطابل غادي نلقاو بلي راه إيموبيليزاسيون كوربوريل 23. وإلا بغينا نجبدو لو بوست ديالو دونك غادي ناخدو 3 ديال الأرقام اللي هو 2 3 و 2. 2 3 و 2 راه هي لا كونستريكسيون. وإلا بغينا ناخدو الكونط راه فيه 4 ديال الأرقام اللي هو 23 و 21. دابا بالنسبة للأرقام إلا عندنا ناخدو باغ اكزومبل لو باتيمون 23 و 21. إلا بغينا نعرفو لا كلاس كناخدو الرقم الأول 2 لا كلاس. الغوبغيك إلا قالولك شكون هو الغوبغيك كتاخد 2 الأرقام 23 غوبغيك. وإلا بغينا ناخدو لو بوست إلا قالولك شكون هو لو بوست ديالو كناخدو 3 ديال الأرقام. وإلا قالولك شكون هو لو كونط كناخدو 4 ديال الأرقام 23 و 21. وبالنسبة لهاد المنهجية دابا اللي خدينا فهاد لو كونط ديال لو باتيمون راه كنستعملوها في جميع لي كونط ديال بلان كونطابل. وبهذا غادي نكونوا سالينا الدرس ديال بلان كونطابل. المهم الا ما فهمتش شي حاجه ولا شي حاجه ممكن دير كومونتير ومرحبا. ميرسي.